Coucou les amis، ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ عرفتوا، انا بغيت نسلم عليكم من العين الزرقاء، اذا عرفتوها اللي كاينه حدا تطوان. ايوا تبعوا معايا الاجواء حتى la fin ديال الفيديو، غادي يعجبكم الحال وغادي تشوفوا القضية كيفاش دايرة هنايا في العين الزرقاء. شفتوا كاينين هاد الطبيلات، الا بغيتي تجلسي تاكلي، ولكن هاد الطبيلات كيكونوا كيتكراو، زعما تقدري دوزي فيهم l'après-midi ولا دوزي فيهم la matinée ولا دوزي فيهم toute la journée. Et bien sûr tu peux commander من عند السيد اللي غادي يكري لك la table. شوفوا هنا الاجواء زوينه. عرفتي كاينه واحد العين، هي راه سميتها العين الزرقاء حيت فيها عين ديال الماء ونازلة من الجبل ديال تطوان، الجبل ديال تطوان، وداك الماء بارد حيت ولدي عام فيه، عرفتو مقلاصي. ايوا ولدي بغى يعوم، راني خليته يعوم فيه، والوليدات هما كيعوموا. المهم نتوما تفرجوا معايا في la vidéo حتى الاخر وشوفوا الاجواء كيفاش دايرة في هاد العين الزرقاء. كيقولوا الناس بلي هاد العام عمرات بزاف في هاد الصيف. انا حيت الدار مشاو ليها من قبل وما كانش بهاد الحدة ديال الناس العموريه اللي فيها. المهم كملوا معايا الفيديو حتى الاخر وغادي تشوفوا، وما تنساوش خوتي j'aime و les commentaires، راني غادي نجاوبكم الا عندكم شي سؤال. حقا راه كيكريو، اللي بغى يكري هنايا كيكريو. وسولنا نيت ال serveur اللي سربانا، سولناه قال لك يقدر يلقى لك السكنة بديك 350 ولا 300. المهم bien sûr الا كنتي غتجي اول مرة ما عندكش les contacts، ما غاديش تلقاي un bon prix. اما الا كنتي تعاملتي مع شي واحد مرة وجوج ولا ثلاثه، غيولي يدير معاك un bon prix وغيولي كيعرفك زعما ويدير بحسابك ويولي يخلي لك l'appartement. المهم هادشي هنا الا بغيتي تبعد على الجو ديال البحر والجو ديال الطنطينه، راكم عارفين الصيف هذا، كتجي للجبال، واخا الجو كيكون مزموط شوية ولكن هذاك le climat sec راه مزيان، ماشي بحال le climat humide، فهمتي؟ ها هي هنا الناس الوليدات فين كيعوموا. كاين deux bassins، كاين هذا وكاين واحد اخر حتى هو دابا نوريه لكم. المهم داكشي زوين، الاجواء عرفتي راه بزاف بزاف، تقول هاد الناس ما يقدمش هادشي كامل، ما يقدش هاد البشر كامل، ولكن سبحان الله قدهم. الاجواء زوينه. كاين هذيك القهيوه تما sur la partie gauche، وكاينين وحده اخرين، غتلقاو بزاف يبانو لك الطبيلات. كاين هاد ال deuxième bassin هو هذا كيف كتشوفوا، وكيبان لك بحال des parasols، هادوك راه فيهم طبيلات من التحت. ايوا الناس كياخذوا، اغلبية كيديروا الناس هنايا طواجن اولا الشوايه السردين. طاجين كيكون فيه les anchois اولا طاجين ديال الكفتة اولا طاجين ديال ال poulet، وكيديروا هذاك الخبز اللي كيكون طايب في الفران تقليدي، كيكون زوين حتى هو. ايوا المهم اخوتي، ها نتوما كتفرجوا معايا وعايشين معايا الاجواء كيف راني عشتها. هو الصراحة اللي غادي يجي لهاد العين الزرقاء من الاحسن يدوز فيها toute la journée، حيت ماشي غتجي على قبل غديوه وتمشي في حالك، ما كافيش، حيت ça demande du temps، حيت هو الطاجين ما كيكونش طايب، donc يلا خاصهم يطيبوه لك يلا يلا. ايوا راكم عارفين ça prend du temps. انا كندور هنا كنوريكم شنو كاين كيبيعوا. هادو كيبيعوا les bouées، وهذا اللي حداهم كيبيع الحمص والببوش. ايوا قلت لكم على حساب كل واحد واشنو باغي. كاين اللي كيفضل يبقى غير في البحر، ولكن des fois انك تبعد على هذاك le cadre ديال البحر وهذاك الترمال وهذيك الطنطينه حتى هي ça fait du bien. المهم اخوتي، هانتوما متبعين معايا الاجواء وكتشوفوا، وكنتفكرت انا معكم السويعات اللي دوزت اليوم في العين الزرقاء اللي بعيدة بواحد 10 كيلومتر على مارتيل، وحيت هي فيها les virages كيخص تمشي بشويه، donc ça te prend un peu de temps في la circulation. اللي ما عندوش الطوموبيل، اللي ماشي motorisé، يقدر يمشي في de grands taxis كيديو من تطوان. هانتوما كتشوفوا شحال ديال الكم ديال الناس اللي كاينين، داكشي زوين. انا جالسة هنا. شي قلت كيف ما قلت لكم تحت هاد les parasols كاينين des tables. شوفوا هنايا كيبان لكم الناس جالسين تحت les parasols، donc بحال قلتي sorte de café ولا de restaurant en plein air. ايوا لاله هنا تلاقيت مع واحد النقاشه. Bien sûr راكم عارفيني impossible واش نزقل النقيش لا تطحت معاه. هاد النقاشه راه حتى هي كازاويه، قلت لهم حنا كازاوا كنشموا ريحه بعضياتنا. Donc هي اللي نقشات ليا، وفي نفس الوقت كنت تعرفت على واحد الناس اخرين حتى هما من كازا. سبحان الله ما عرفت كيفاش كنتفاهموا حنايا كازاوا مع بعضياتنا، والله الله يلاقينا ما احسن منا كيف كتشوفوا. Donc انا هنا نقشت غير هاد la face هادي اللي من الفوق في les deux mains، وانتم متبعين معايا النقيش حتى la fin، ونكملوا la suite ديال la vidéo ديال العين الزرقاء. هاد النقاشه هادي سولتها قلت لها انت واش عايشه هنا؟ قالت لي لا لا، قالت لي انا جاية مخيمه هنايا. قلت لها والله الا عبرتي، قلت لها خدمة وتفويجه، قالت لي داكشي اللي كاين. ايوا راكم عارفين الانسان كيقلب على طرف الخبز، الله يحسن العوال في الجميع. هي كتنقش ليا، قلت لكم هازه معاها مسكينه واحد الكاتالوج، قالت لي عزلي شنو بغيتي، صافي عزلت وقلت لها دير لي هادي و avec un bon prix. المهم الباروك وصافي. عرفتو انا راكم عارفيني كيف قلتها لكم من قبل، انا راني كنبغي الحنة، كنبغيها بزاف. المهم هي مسكينه كانت مشات وجات عليا deux fois، وكنت ديك الساعة مازال ما تغديت، قلت لها عاودي رجعي عندي، وعاود رجعات، و pourtant كنت باقي الغدا ما طاب. ايوا في الاخر قلت لها يلاه اجي اجي. Finalement سبقت النقيش هو الاول على الغدا، tellement ça a pris du temps، داكشي خدا الوقت بزاف. اللهم قلت نسبق السيدة بلا ما نبقى ندي فيها ونجيب فيها على والو، هو داكشي اللي كان. هنا انا قريبه تكمل ليا، بقات دير لي غير ديك الزواقات في الصبيعات صافي، وندوزو لليد الاخرى، ولكن j'ai pas filmé ليد الاخرى حيت الاخرى ما عنديش باش نفيلمي. صافي المهم تبعوا معايا خوتي la vidéo حتى la fin، وما تنساوش j'aime commentaire، ولا بغيتو كاع تبارطاجيو بالصحة والراحة. المهم الناس اللي عمرهم ما مشاو لهاد العين الزرقاء، انا راني عمرني ما مشيت ليها، كانت هذه اول مرة. واخا انا كنت كنطلع للشمال، ولكني كنعجز نبقى زعما نديبلاصا في les régions داكشي. المهم هاد المرة ولدي بغى يجي ليها، قلت له يلاه زيد صافي، وجينا ليها. عجبو الحال، عرفتي قال لي ماما الماء مكلاصي الماء مثلج، قلت له هو راه الماء ديال الجبال c'est normal. ايوا ها هي شوفوا شديت لها لكم من واحد الزاوية اخرى. Donc هنا les parasols معاهم des tables، وراه هو le bassin كاين لتحت، وراك tu peux commander شنو بغيتي، de préférence تاخد طواجن، de préférence تاخد شي حاجة د الحوت حيت c'est la région ديالها. Donc داكشي اللي كان. شوفوا هاد المنظر هذا من هنا، هنا خرجنا من العين الزرقاء، شوفوا واحد الجامع فين جا مسكين مازول، وهذاك le petit village. صافي، هنا غادي راجعين، غادي نمشي direction la voiture. En même temps كناخذ لكم une capture على le paysage هنايا. والله الا c'est magnifique. واخا انا في la montée ملي كنا يلاه جايين كانوا بان لي زعما le paysage tellement غزال كنت بغيت نصورو، mais ما كنتش نقدر حيت كنت سايقه وكانوا les virages بزاف. Donc قلت نكون نازله ونشد لكم شوية من ال paysage باش تعرفوا شنو كاين و de quoi ça parle. Donc الناس اللي كيعرفوا، اللي يبغيو يجيو لهاد المنطقة بحال هكا العروبية مع les montagnes، مع ال paysage، وسبحان الله الخضوره، واخا راه الصيف، باش تعرفوا راه هنايا الماء راه كاين بوفره موجود. هذا الوالد قبل مني. ايوا انا راني غادية للطوموبيل à pied. قلت لكم تلاقينا مع شي ناس صحابنا تعرفنا عليهم غير اليوم، تصابوا حتى هما كازاوا، وحنا كازاوا ملي كنتلاقاو مع بعضياتنا كنحنوا في بعضياتنا. ايوا داكشي اللي كان، تعرفنا عليهم و درنا باش نتلاقاو ان شاء الله نوليو نتبحروا مجموعين، وولدي تفاهم مع ولدهم وداكشي. Donc باش ولدي يتوانس ما يبقاش بوحدو، يلقى مع من يتوانس ويلقى مع من يلعب ومع من يضحك. Donc داكشي اللي كان. Donc هنايا كيف كتشوفوا الطوموبيلات مع العقبات ديال الجبال راهم واقفين غير بحال هكا الفوق.